حج قال حدثني رجل عن كعبة عن عبد الله بن بريدة عن جابر بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن ماسك عن بريد وهذا حديثه قال حدثنا ابي قال حدثنا كعبة عن ابن بريدة عن جابر بن جعفر قال كان اول من قال في القدر في الوسط معبد الزهري قال فانطلقت وانا محمد بن عبد الرحمن الحميري حاجين يوم الثمرين فقلنا لو لقينا احدا من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسالناه عما يقول هؤلاء في القدر فوفق لنا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما داخل المسجد فنبدو انا وصاحبي احدنا عن يمينه والاخر عن شماله وظننت ان صاحبي سيكون الكلام الي فقلت يا ابا عبد الرحمن انهم قد هرب لنا ناس يقرؤون القران ويتقبلون العلم وذكر من شانهم وانهم يدعون ان لا قدر وان الامر انس فقال لي اذا لقيت اولئك فاخبرهم اني بريء منهم وانهم براء مني والذي يحدث به عبد الله بن عمر لو ان لاحد مثل حكم ذهبت فانفقه ما قبل الله من حتى يؤتى بالقدر وفي روايه كله خير وشر ثم قال حدثني ابي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه ولا يعرف منا احد الثالث سنن وابي داود وفي السنه المتقدمه الى الامام ابي داود وسليمان بن راشد السجستاني رضي الله عنه في سننه اول حديث منه في ترجمه كتاب الطهاره باب التصلي عند قضاء الحاجه حدثنا عبد الله بن مسلمه بن قعنب القعنبي قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد بن عبد الرحمن كلمه عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا ذهب المذهب ابعد. بسم الله الرحمن الرحيم. جامع الترمذي وبالسند المتقدم الى الامام الحجه ابي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رضي الله عنه بقراءة سننه